انا في حاجة عمري ما فهمتها. ايه؟ الفراعنة كانوا بيحطوا ذهب ومجوهرات وكنوز ضخمة في المقابر. ده حقيقي. طب ما طبيعي حد يسرقها. طب ما هو ده اللي حصل فعلا. استنى بس، يعني ايه اللي حصل؟ يعني اغلب مقابر الفراعنة اتسرقت. لا مستحيل. ليه؟ يعني مقابر الملوك حراسة ولعنات وحاجات كده بتخوف، كل ده كان موجود. طب ازاي اتسرقت؟ السؤال الادق ايه؟ مين اللي سرقها؟ ما الحرامية طبعا. احيانا واحيانا عمال المقابر. ايه؟ واحيانا الحراس. انت بتهزر يا عم. واحيانا الكهنة. استنى بس، انت بتقول لي الناس اللي كانت بتحمي المقابر هي نفسها اللي سرقتها؟ يعني ده معناه ان اكبر سرقة في تاريخ مصر القديمة ما كانتش من بره النظام، كانت من جوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي المشاهد، أهلا وسهلا بيك في حلقة جديدة من برنامج المخفي. أول لما بنفكر في مقابر الفراعنة بتيجي في دماغنا كام حاجة كده: الكنوز، الذهب، المجوهرات، تماثيل، حاجات كده، صناديق فيها حاجات غريبة. لكن الحقيقة اللي اتلقى في بعض المقابر كان جزء صغير جدا من اللي كان بيتدفن مع الملوك. المصريين القدماء كانوا مؤمنين بحاجة مهمة قوي، ان الموت مش نهاية الحياة ولكنها بداية حياة تانية، حياة في عالم آخر. طبعا احنا كل فيديوهاتنا اتكلمنا عن الموضوع ده فيه كتير. علشان كده كانوا بيعتقدوا ان الملك بيحتاج كل الحاجات اللي كان بيستخدمها وهو حي وهو رايح هناك بقى ايه في العالم التاني، عشان يعيش حياته برضه هناك. ما هو يعني كان عايش حياته هنا، هو مش هيعيش حياته في العالم التاني. لازم ياخد كل حاجته، عربيته، موبايله، ماشي مع عربيات وموبايلات. تمام؟ لا طبعا انا اقصد الاكل والشرب والعربات الحربيه، ما تفهمنيش غلط. كل ده كان بيتحط جوه المقبره. وبعض المقابر كانت مليانه ذهب بشكل ضخم، تماثيل من ذهب، اقنعه جنائزيه، مجوهرات مرصعه بالاحجار الكريمه، وكنوز ممكن تغير حياه اي شخص لو لقاها. لكن المشكله ان الكنوز دي ما كانتش مخفيه عن الجميع. كتير من الناس كانوا هيعرفوا انها موجوده، العمال اللي بنوا المقابر والحراس اللي بيحرسوها، وحتى كمان بعض الكهنه. ومع مرور الزمن اصبحت مقابر الفراعنه مش بس اماكن مقدسه، لكن كمان هدف مغري جدا، هدف مليان بالذهب كده. وللسبب ده حاول المصريين القدماء ان هم يخفوا مقابرهم في مكان واحد. لو كنت عايش في مصر القديمه وسالت بيدفنوا ملوك مصر فين، انا اخويا ما تعرفش مقابر الملوك فين، لحسن انا مش من هنا وتايه وبدور بقالي ساعتين ونص ومش عارف اوصل لحاجه. اول طبعا حاجه هيقولها لك، قال لك فين؟ يعني ايه قال لي فين؟ قال لي انها في مصر. دور في مصر كلها، في الحاجه 20 محافظه بتوع مصر، دور فيهم بقى. ما هو قال لي في مصر، هنعمل ايه طيب؟ بص يا صديقي، الاجابه مش هتكون هرم ضخم زي ما كان بيحصل في العصور القديمه، لكن مكان مختلف تماما، مكان معزول بين الجبال، مكان ما ينفعش يعيش فيه حد اصلا. المكان ده هو وادي الملوك اللي اتكلمنا عليه في الحلقه اللي فاتت. طبعا قلنا كل تفاصيله، لكن هنا هنتكلم عليه سريعا جدا. لو محتاج اي حاجه من التفاصيل الصغيره تقدر ترجع تتفرج على الفيديو اللي فات، هتعرف كل حاجه عنه. وادي الملوك موجود على الضفه الغربيه لنهر النيل، قدام مدينه طيبه اللي هي مدينه الاقصر حاليا. من بره المكان شكله بسيط جدا، مجرد وادي صحراوي بتحيط بيه الجبال، لكن تحت الجبال دي في بلاوي بعيد عنك، في مواويل، عالم تاني ملهوش اخر لحد النهارده. تحت الجبال في شبكه من المقابر محفوره داخل الصخور بعمق، ممرات طويله وغرف سريه وقاعات مليانه بالنقوش. كل مقبره كانت مصممه بعنايه شديده، الممرات كانت طويله ومتعرجه، والابواب الحجريه كانت ضخمه وتقيله. وكل ده طبعا لسبب واحد، وهو منع الحراميه. المصريين القدماء كانوا عارفين ان المقابر بتاعتهم مليانه بالكنوز، ولذلك حاولوا اخفائها قدر الامكان. بعض المقابر مداخلها كانت بتدفن في الرمل، وبعضها كان بيتقفل بالحجاره الضخمه. لا وكمان في اعتقادات ان في بعض المقابر محميه بلعنات بقى وشغل حبشتكنات اللي احنا ايه ملناش دعوه بيه. ده لعنات بتسيب اي شخص يجرؤ ان هو يفتحها. لكن رغم كل الحمايه دي ما فضلتش المقابر امنه للابد، لان المشكله ما كانتش في الحراميه اللي جم من بره، المشكله كانت في الناس اللي يعرفوا المقابر كويس جدا. لما بنى المصريين القدماء مقابر ملوكهم كانوا فاكرين ان هي هتفضل متامنه للابد. الممرات طويله، الابواب حجريه وضخمه، والمكان نفسه بعيد ومعزول، كل شيء كان شكله محكم. لكن المشكله ما كانتش في المقابر، المشكله كانت في الزمن. بعد قرون من القوه بدات مصر القديمه تتغير، الامبراطوريه اللي كانت بتمتد في الشام وفي النوبه بدات تضعف، الحروب استنفذت الموارد، السلطه اصبحت اقل استقرار، والاقتصاد بدا يتراجع. ومع التراجع ده بدا يظهر مشكله خطيره، كتير من الناس ما كانش عندهم ما يكفي للعيش. وفي نفس الوقت كانت المقابر الملكيه مليانه بالذهب، ذهب مدفون تحت الارض محدش شافه. وطبعا اول ما الناس تعرف ان في ثروه ضخمه في مكان معين، يبدا السؤال الطبيعي يظهر: ايه اللي يحصل لو حد حاول يوصل ليها؟ ومن هنا بدات
اول محاولات سرقه المقابر. في البدايه كانت محاولات قليله، لكن مع مرور الزمن بقت اكتر جرأة واكتر تنظيم، لان بعض الناس كانوا يعرفوا شيء مهم جدا، كانوا يعرفوا ان المقابر موجوده فين بالظبط. وهنا تبدا القصه الاكثر غرابه، لان بعض الحراميه ما كانوش غرب. اول ما بتتخيل سرقه مقبره ملكيه على طول هيجي في دماغك ان دول شويه ناس جايين من بره المكان، ناس غريبه بيحاولوا يقتحموا المقابر علشان بيدوروا على الذهب. لكن الحقيقه كانت اكثر تعقيد، لان كتير من الحراميه ما كانوش غرب، كانوا يعرفوا المقابر كويس، يعرفوا الممرات ويعرفوا اماكن الغرف ويعرفوا ايه الاماكن اللي ممكن يكون فيها الكنوز. ببساطه لان هم اللي بنوا المقابر دي، العمال اللي حفروا الممرات ورسموا النقوش كانوا يعرفوا كل تفاصيل المقبره، فين المدخل، فين الغرف، فين تلاقي التابوت الملكي. ومع مرور الوقت بدأ جزء منهم يدرك شيء واضح، تحت الصخور دي في ثروة ضخمة، ثروة مش بيحرسها حد طول الليل. وهكذا بدأ العمال يتحولوا لحرامية. لكن الموضوع للأسف ما وقفش عند العمال وبس، في بعض الحالات كان الحرامية هم الحراس، الأشخاص اللي كانت مهمتهم حماية المقابر، يعني بالعربي حاميها حراميها. ده كمان بعض المصادر التاريخية بتقول إن في مستويات أعلى من كده، مستويات داخل الإدارة نفسها، وده اللي يخلي سرقة المقابر أكتر خطوره، لان الحراميه ما كانوش بيحاولوا اقتحام النظام، دول كانوا جزء منه. واحد هنا طبعا هيسالني يقول لي طب هم كانوا بيسرقوا ازاي الناس دي؟ ازاي كانوا بيقدروا يفتحوا مقبره ملكيه محفوره جوه الجبل؟ سرقه مقبره ملكيه ما كانتش عمليه سهله، يعني مش تصحى الصبح كده تاخد 2 اصحابك في ايدك ويلا بينا عشان عندنا طلعه رجاله رايحين نسرق مقبره بتاعت تحتمس ال18 مثلا او تحتمس ال20. مفيش طبعا الارقام دي، ولا مثلا رمسيس ال15 ولا مينا موحد القطرين، ما فيش الكلام ده. المقابر في وادي الملوك كانت محفوره بعمق جوه الجبل، والممرات طويله، والابواب الحجريه ضخمه، وبعضها كان مقفول بكتل من الصخور. لكن الحراميه كانوا يعرفوا شيء مهم، كانوا يعرفوا ان ورا البيبان دي في عالم تاني، ولذلك مستعدين يعملوا اي حاجه. بص، هي غالبا سرقات بتحصل بالليل زي العادي، زي اي سرقه في الدنيا، وطول عمرها معروفه السرقات كلها بتبقى بالليل ومفيش حد شايف حاجه والدنيا ضلمه وزي الفل. مجموعه صغيره من الرجاله بيتوجهوا نحو المقبره، معاهم ادوات بسيطه، ازاميل، مطارق، واحيانا لمبات ليد عشان يشوف. لمبات ليد يا صديقي اللي هي ظاهره قدامك في الصوره دي دلوقتي. الهدف الاول ليهم كان فتح المدخل. بعض الحراميه كانوا بيكسروا الابواب الحجريه، والبعض الاخر كانوا بيعملوا حفره كده صغيره حوالين الباب او جنب الباب عشان يعرفوا يسلكوا الامور. بعد دخول المقبره بيبدا الجزء الاخطر، الممرات كانت ضلمه والهواء تقيل، لكن في النهايه الحراميه بيوصلوا للغرفه الاهم وهي غرفه الدفن. هناك بيكون موجود التابوت الملكي، وفي كتير من الحالات التابوت ده كان بيبقى اصلا نفسه مصنوع من الذهب. انا الحاجه اللي محيراني ما كانوا بيجيبوا كميه الذهب دي منين؟ كتير، ذهب كتير، بس يعني هنعمل ايه؟ يلا الحمد لله ما علينا. اكيد هنعرف مثلنا في يوم من الايام كانوا بيجيبوا الذهب بتاعهم منين، بيستوردوه من الصين برضو ولا ايه؟ احيانا التابوت كان بيبقى معمول من الذهب او متغطي بالذهب. الحراميه بيبحثوا عن حاجه واحده بس، المعدن الغالي، لذلك كانوا بيكسروا التوابيت ويفتحوا اللفائف ويشيلوا كل حاجه بتحتوي على ذهب او مجوهرات او الاقنعه الذهبيه وحتى التمائم الصغيره. يعني بمعنى اوضح كل حاجه غاليه بتتاخد. وبعد ما ينتهوا من السرقه بيخرج الحراميه بجري بوب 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 بسرعه ويسيبوا وراهم مقبره متدمره. لكن الغريب ان بعض السرقات دي ما كانتش بتعدي من غير عقاب، لان الدوله المصريه بدات تحقيقاتها الرسميه. لما بدات سرقه المقابر ما وقفتش الدوله المصريه مكتوفي الايدي، لان المقابر اللي بتتسرق مش مقابر عاديه، كانت مقابر الملوك، وبذلك بدات السلطات المصريه تحقيقاتها الرسميه. بعض التحقيقات دي وصلت لنا لحد النهارده، مش كقصص لكن كوثائق حقيقيه مكتوبه على البرديات. واحده من اشهر البرديات دي معروفه باسم برديه ابوت. ايوه بالظبط، اللي ظهر قدامك على الشاشه دي وانت مش فاهم منها اي حاجه. طبعا ما تقلقش، انت مش لوحدك، انا كمان مش فاهم حاجه. البرديه دي بتحتوي على تحقيق رسمي بيخص سرقه المقابر الملكيه. المسؤولين راحوا زياره للمقابر وفحصوا المداخل واتاكدوا انها اتفتحت او لا، وفي بعض الحالات اكتشفوا ان المقابر تم اقتحامها بالفعل وان الكنوز اللي فيها اختفت. لكن الجزء الاكثر اثاره هو اعترافات الحراميه نفسهم. بعض الحراميه قبضوا عليهم وتم استجوابهم، وفي التحقيقات اعترفوا باللي عملوه، اعترفوا ازاي دخلوا المقابر، ازاي فتحوا التوابيت، وازاي سرقوا الذهب. بعض الاعترافات دي وصلت لنا بالتفصيل لدرجه ان احنا قدرنا نعرف ازاي عمليات السرقه دي تمت في حاجه حصلت من الاف السنين. لكن اللي اكتشفوا المحققين كان صادم، لان المقابر ما كانتش بس مسروقه، دي كمان كانت متدمره من جوه، توابيت اتفتحت والكنوز اختفت، وحتى المومياوات الملكيه ما سابوهاش في حالها. لما كان الحراميه بيدخلوا المقابر ما كانوش بيهتموا قوي باللي بيحصل فيها، هدفهم الاساسي كان شيء
واحد فقط وهو الذهب. لكن المشكله ان كتير من الذهب ده ما كانش محطوط في الصناديق، كان موجود على جسم الملك نفسه، تمائم ذهبيه وحلي واحيانا كمان اقنعه جنائزيه. ولذلك علشان الحراميه يوصلوا للحاجات دي معناها انهم لازم يفتحوا التوابيت. في بعض الحالات الحراميه كسروا التوابيت الحجريه وبعدين فتحوا التابوت الخشب اللي موجود جواه، واخيرا وصلوا للموميا الملكيه. وقتها كانوا بيشيلوا كل حاجه بتحتوي على ذهب، وبعد ما يخلصوا سرقتهم يسيبوا الموميا زي ما هي، احيانا في حاله فوضى واحيانا بره التابوت اصلا. بعض المومياوات الملكيه اللي اكتشفها علماء الاثار كانت بالفعل في حاله صعبه، لان المقابر مفتوحه من الاف السنين واتسرق كنوزها. ومع انتشار السرقات دي بدا الكهنه يحسوا بشيء خطير، لو استمرت سرقه المقابر يبقى كل حاجه عن الحياه الملكيه دي راحت في داهيه خلاص، لا في مومياوات ولا في فراعنه ولا في ملوك ولا في اي حاجه للأبد. ولذلك قرر الكهنة انهم يعملوا حاجة غير متوقعة. مع انتشار سرقة المقابر بدأ الكهنة يحسوا ان الوضع بقى خطر. المقابر الملكية اللي اتبنت لحماية الملوك ما بقتش آمنة، كتير منها اتفتح بالفعل والكنوز بدأت تختفي. لكن المشكلة الأكبر ما كانتش في الذهب، المشكلة كانت في المومياوات الملكية نفسها، لأن المصريين القدماء كانوا بيعتقدوا ان وجود جسد الملك ضروري للحياة الأبدية بعد الموت، ولو ضاعت الموميا يبقى فرصتك في الحياة الأخرى خلاص راحت. بخ الاوفر بتاعنا نروح انت ضيعته بايدك، هنعمل لك ايه؟ لذلك قرر بعض الكهنه انهم يعملوا حاجه غير متوقعه، بداوا يفتحوا المقابر الملكيه بس مش للسرقه لكن لانقاذ المومياوات. الكهنه خرجوا بعض المومياوات من مقابرهم الاصليه وبعدين اعادوا لفها بالكتان، وفي بعض الاوقات اصلحوا التوابيت وبعد كده نقلوها لاماكن اكتر امان، اماكن سريه محدش يعرفها بس احنا عارفينها على فكره. خلي بالك، احد اشهر الاماكن دي هي خبيئه الدير البحري اللي اتكلمنا عليها سريعا كده في الفيديو اللي فات. في المكان ده لقوا عشرات المومياوات الملكيه، من بينهم ملوك عظماء زي رمسيس الثاني وتحتمس الثالث وسيتي الاول، جميعهم كانوا مستخبيين في مكان واحد بعيدا عن الحراميه. قصه سرقه مقابر الفراعنه بتفكرنا بحاجه مهمه، ان الكنوز المدفونه في وادي الملوك ما اختفتش في يوم واحد، لكن كانت ضحيه قرون طويله من الطمع. طمع بدا من الاف السنين ولسه بيثير فضول العالم لحد النهارده. انت كمان خليك فضولي، تنزل تشترك في القناة، تفعل زر التنبيهات، تاخد لك بصة في المصادر. متنساش ابدا المقولة اللي بتقول ورا كل سرقة فرعونية لسه في حاجة مستخبية. السلام عليكم.